بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهارده هنعمل مع بعض اكله انا بسميها اكله العظماء. ايه هي اكله العظماء؟ سجق وكوارع وكرشه وفتة كوارع ومفروض فشه، بس انا مش هعمل فشه النهارده. الاكله دي انا بعشقها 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 بكل تفاصيلها وتركاتها وحركاتها. بحب كل حاجة فيها، مش بقول على حاجة فيها لا، فبحب ابدع فيها كمان. بحب كل حاجة تبقى كاملة، مش شرط بقى. ممكن انتي تعملي مرة كوارع مع فتة براحتك، سجق وبانيه، سجق وكفتة. انا بحب دايما، بفضل السجق دايما مع الكرشة. معرفش اكل سجق من غير كرشة دي خالص. فالنهارده غسلنا الكوارع اهي، خليناها زي الفل. بصوا قشطه ازاي، ما شاء الله تبارك الله، قشطه خالص. غسلها سهل جدا. وحطيت في الحله نص معلقه سمنه بلدي وهشوح اهو. بحب اديها صدمه كده. بصوا قشطه ازاي اهي، بننضفها بنخليها قشطه. معايا هنا حاطه فص مكعب مرقه وورق لورا على حبهان مضروبين مطحون وفلفل اسود وطماطم مبشوره وبصل مبشور وحبه ملح صغيرين. كل الجمال ده بقى والحلاوه دي هحطها على الكوارع. دي اكله العظماء، الكوارع اكله العظماء، انا بحبها جدا. ممكن احط بقى كده هنا عشان كله يتشوح مع بعضه. ما شاء الله تبارك الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. بصوا الجمال والريحه والحاجه نضيفه، قشطه قشطه قشطه. اكله العظماء، انا بحب اكله العظماء. هعمل ايه بقى تاني؟ هغطي عليها واسيبها مع الخلطه دي تاخد وتدي مع بعضها. تمام، تتشوح ولونها يغير والميه بتاعتها تنزل وتنشف، وبعدين ازودها ميه سخنه. تمام، ما استعجلش على التشويح بتاعها، سيبها براحتها ونروح نجهز حاجه تانية وارجع لكم تاني. هنا برضو جبنا الكرشه اهي، خليناها قشطه. بعد ما نضفناها جبنا حله ونفس النظام، نص معلقه سمنه بلدي وقطعنا الكرشه حتت صغيره اهي. بصوا بصوا الكرشه قطعناها حتت صغيره اهي، ده حجمها اهو، ده حجمها. وخليناها ايه، فله فله شمعة منوره. وعملنا نفس الخلطه تاني بتاعت الكوارع اهي، فلفل اسود ومرقه وحبهان وورق لورا وطماطم مبشوره وبصله مبشوره. هعمل ايه بعد ما السمنه تسخن؟ هحط الكرشه والفها وارجع احط الخلطه دي واسيبها برضو تتشوح وتنزل ميتها وانا موطيه النار، واحط ميه مغليه سخنه. مش تنسوا الاشتراك في القناه واللايك والشير علشان ابدع لكم في المطبخ واوصل لكم اي فكره عندي كويسه اوصلها لكم. وانا نزلت المسابقه ومحدش جاوب غير حد واحد بس. بصوا احط بقى كده الكرشه تتشوح. الناس اللي عايزه تدوق مش جاوبوا على المسابقه ليه؟ عملت اللي عليا اهو. وهحط بقى الخلطه بتاعتنا الجميله دي. يا سلام بقى لو في فص مستكه كمان، لو في فص مستكه هيخلي الدنيا تبقى دمار. بشوح كده اهو
ما شاء الله تبارك الله. واغطي عليها واوطي واسيبها واروح اجهز حاجه وارجع لكم كمان. هنا بقى اهو بصوا بسيبها تتشوح براحتها خالص على مزاجها كده اهي. بصوا سيبوها تتشوح، هتاخدوا احلى واطعم شوربه كوارع. بصوا لونها بيبقى عامل ازاي. بصوا اللون، بصوا الجمال. هوريكم بس ايه من قريب كده، هوريكم من قريب اهو. بصوا سيبي لونها يغير كده. بصوا كأنها استوت بس هي لسه ما استوتش، ومنزله كل الدهون بتاعتها في الحله اهي، كل الدهون. تاخدي اطعم شوربه بتبقى ما شاء الله تبارك الله. توصلي للون ده كده وللطعامه دي. بصوا الدهون توصلي للون ده، نروح حاطين ميه سخنه مغليه، تاكلي احلى كوارع، احلى شوربه كوارع. حطينا بشرنا بصله وبشرنا طماطمايه ومكعب مرقه وفلفل اسود وحبهان ورق لورا، ورحنا مقلبين كل ده في بعض وحطيناه عليها. اتشوحت اهي، بصوا الجمال، بصوا الحلاوه. اتشوحت اهي. بعد ما اتشوحت ونزلت كل الدهون اللي فيها، هنحط ميه سخنه بتغلي عليها. ونفس النظام في الكرشه. الكرشه اهي معانا برضو اتشوحت اهي اهي ما شاء الله، عشان هنرمي الميه بتاعتها دي، بتاعت السليق دي. وهقول لكم هنعمل فيها ايه بعد ما نخلص. نتابع مع بعض كده خطوه بخطوه، عشان دي اكله العظماء. دي اكله ايه؟ دي اكله العظماء. استنوني بقى اعمل حاجه واجيلكم. هنقول بسم الله. كرش استوت اهي. هاخد كده اصفي ميتها اهي. دي طريقة للكرش. معانا طريقة تانية برضو. حطينا الكرشة اهي في حلة وضربين طماطم، هنحطها كده عليها نية اهي، نية، كله ني في نية. احسن طريقة تعملي بيها الكرشة وتبقى مسكرة معاكي وتحفة هي الطريقة دي. تحطي كله ني في ني. وده التوم اهو، هنحط حتة توم نية اهي، كله ني اهو. وهنحط معلقة سمنة بلدي او اي سمنة عندك مش فارقة اهو. كده ايه الكرشة اهي. حطينا الكرشة بعد ما سلقناها، حطينا حبة طماطم مضروبين في الخلاط، وحطينا معلقة سمنة، وحطينا حتة تومة نية. هنعمل ايه كمان؟ هنحط حبة فلفل اسود اهو. حط فلفل اسود ونقفل عليها الغطا بتاعها ونسيبها بقى تعيش حياتها مع نفسها. وادي السجق بتاعنا بيتسلق، وادي الكوارع بتاعتنا بتتسلق. وهروح اعمل حاجات وارجع لكم تاني. بعد ما خلصنا ادي الكوارع اتسلقت اهي.
بصوا الشوربه وجمالها، بصوا الجمال. تحفه. وادي السجق اهو، طبعا انا عاملاه قبل كده معاكم في فيديو لوحده. وادي الكرشه بتاعتنا اهي، بصوا الحلاوه، بصوا ما شاء الله. الكوارع مهريه، اقفلي عليها بس ووطي اهي. بصوا دايبه خالص، وطي بس عليها، وطي عليها النار واديها معلقه سكر، هتلاقي حكايه. بصوا اكله العظماء دي، اكله الناس العظيمه اللي فعلا بتقدرها. بصوا هي مهريه بس عماله تتزحلق مني من معلقه. بصوا مهريه خطيره. والشوربه مش عايزه اقول لكم الشوربه عامله ازاي، والله الشوربه فظيعه. بصوا السجق مفلفل ازاي. بحب انا بقى ايه، بحب اعمل كده، بحب انا كده بقى. روعه. والصلصه بتاعتها تحفه خطيره. بعد ما اتسبكت حطيت لها حبه ميه وحطيت لها حبه فلفل اسود وظبطت ملحها. اكله العظماء بجد. الاكله دي انا بعشقها، ما ينفعش ده من غير دول. ما بعرفش، بحس ان انا مش عارفه. انا بعشق الكرشه مع السجق. بصوا روعه. بصوا الكوارع عامله ازاي. بصوا مش يعني انا مش عايزه اقول لكم ايه اللي عندي هنا بيحصل، بالله ما قادره اقول لكم ايه الجمال ده. الله بجد روعه روعه روعه، حلوه قوي. شويه شوربه يرموا العظم. بصوا خطيره خطيره خطيره. دي الاكله اللي تضحي وتقفي عشان هتعمليها. بس انا الاكله دي ما شاء الله متاخدش مني وقت خالص، متنضفي قبليها مش بتاخد منك اي وقت. اكله روعه. بصوا الجمال. الصلصه دول، حبه الصلصه دول حكايه. جربوا بالطريقه دي والله هتعجبكم الاكله دي جدا. الناس بقى اللي مش بتحب الكلام ده، انا عامله بانيه اهو، عامله بانيه لولادي. ماليش دعوه بيهم. حبه الكوارع دول احسن من علاج اي دكتور. حاجه كده ولا في الخيال بالله. تحفه تحفه تحفه. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض على الشوربه. اقسم بالله شويه الشوربه دول حاجه وهم. حتى مش محتاجين ليمونه. انا جايبه ليمونه اهي كسراها عشان احطها، لقيتها مش محتاجه ليمون، بس انا هشرب عشان البرد بس. لكن هي والله ما محتاجه خالص. بصوا بصوا الشوربه جميله ازاي. الشوربه تحفه تحفه تحفه.
بصوا الكوارع مش مستحمله، مش مستحمله بجد. ايه ده؟ يا نهار ابيض على الشوربه. الشوربه حلوه قوي ما شاء الله تبارك الله. الاكل النهارده كان عسل نحل اكله العظماء. مش تنسوا اللايك والشير عشان الاكله الحلوه الجامده دي الناس اللي بتحبها وتعشقها بقول عليهم العظماء. دي اكله العظماء. الاكله دي ليها تقديرها وليها كيانها، نحافظ عليه بجد. انا بحب الاكله دي وبقدرها قوي لانها مغذيه. حبه الطبق ده احسن من علاج الدكتور، الطبق ده احسن من علاج الدكتور. حاجه نظيفه، حاجه بيتي نظيفه جميله سهله وبطريقه سهله وبسيطه. وان شاء الله انزل لكم تنظيف حاجه كده مع بعض، اسهل لكم كل حاجه بتتنضف بطريقه سهله وبسيطه. ومش تنسوا كده اللايك والشير وتصلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، بألف هنا وصحه لكل اللي هياكل. بحبكم في الله واتمنى كل فيديوهاتي تعجبكم وكل وصفاتي تعجبكم، واشوفكم على خير في فيديو جديد. مش تنسوا اللايك والشير. مع الف سلامه.